ليك وينها؟ صار لي ساعة عم دور عليها وطلعت هون. هالبنت شكلها مانا بوعية بنوب. كيف هيك صار؟ خلوني طير. عن جد شي غريب كتير. لا لا لا، لازم لا اخدها على الغرفة. لا لا لا، كان جيت. تعال امسكني إذا بتقدر. يلا تعال امسكني. منام، لك شو صار لك؟ ما بتعرف إني كتير قوية؟ ماشي. بنام. قلت لك أنا قوية. 1 2 3 4. على مهل. لك شو عم يصير معك أنت؟ ليش ما عدت لعبت رياضة؟ وكمان صرت كتير سمين. ايه أنا كتير سمين. فارة. لك وين الفارة؟ لك وين الفارة بونام؟ لك وقفي بونام. لك تعي. كل مرة بشوفها بغار منها من كتر مو هي محظوظة. خسرت حب حياتها بس لاقت واحد تاني. بس أنا لأول مرة بتزوج وبرتبط مع حدا وبكون معجبة فيه، بس ما عم بقدر خليه يحبني أبداً. يا ترى شو لازم أعمل؟